There's a revolution. 2025، 2025، العالم تبدل وغادي بواحد السرعة اللي ما عمر ما شفناها من قبل، وبانوا فيه بزاف د المجالات، بحال مثلا العملات الرقمية اللي بدلوا مفهوم ديال الفلوس في العالم كامل، والذكاء الاصطناعي وصل لواحد المرحلة كبيرة اللي ولا كيعطي فيها حلول وخلى الناس يديروا انجازات اللي كبيرة بزاف. وعلى ذكر الانجازات ولا ال achievements، فاكثر مجال كنسمعوا فيه هذه الكلمة هو ال sport، ولاعبين كبار في ال sport داروا انجازات اللي بقات سميتهم مذكورة عبر التاريخ. وكاين واحد المجال اللي طراو فيه انجازات اللي كبار بزاف وما كيهضرش عليه كلشي، مجال اللي قليل الناس اللي كيدويو عليه، حيت اخر 5 سنين اكثر مجال شاف تطور ونمو خيالي هو مجال الرياضات الالكترونيه. الصراحة e-sports داير boom هاد الساعه، ولكن هذا المجال اللي قلت له عصام في هذا البودكاست يقدر يسحاب لي كنتفلى عليه ولا طانز عليه، surtout انه ما عندوش مع ال gaming. موسيقى. اسمح لي با سلمت، كنصايب قهوه. اول سؤال، شنو هو المجال اللي داير boom ولا اللي غيدير boom ولا اللي داير boom نقولوا في اخر سنتين ولا في اخر 3 سنوات وفي سنة 2025؟ دابا بلا نقول لي شي مجال يصدق ما عاجبوش عاوتاني. المهم الميديا الصراحة فيها ما يدار، الكريبتو تا هو كان داير boom واحد الساعه، الذكاء الاصطناعي كل مرة شي حاجة جديده، ولكن عرفتي شنو؟ الراجل هو اللي بقى في كلمته، نقول ال e-sports واللي ليها ليها. المجال اخويا هو ال e-sports. e-sports gaming. شوف دابا غتمشي عند اي واحد ف l'âge ديالي، انا نهار 43 عام عندي ولاد، انا بالنسبة لي كيبان e-sports ولا ال gaming، عنده ال gaming حيت انا ما كنعرفش شنو هي e-sports، هذا توليت كنسمعها. ال gaming مضيعة ديال الوقت وكله اضرار. انا هذا رايي الشخصي، هادشي اللي كيبان ليا. كنت منيتك e-sports ال gaming، دراري صغار بلاي ستيشن. المجال ال e-sport. شوف عندي لك واحد التحدي اخي عصام ساهل، غنمشيو للسعودية نحضروا لكاس العالم ديال الرياضات الالكترونية ديال الفيفا، وغتمشي معايا تشوف كلشي بعينيك، حيت انت كيسحابك هاد l'industrie شنو فيها؟ فيها ناس تيلعبوا وناس تي الاخر، راه بزاف ديال الناس خدامين، وهادشي الا شتي بعينك غتبدل لك النظرة ديالك كامل. ياه حنا دابا وصلنا للرياض، غنكونوا فاش في الفيفا e finals. هاي جا معايا عصام باش يكتشف هادشي، هو اول مرة يحضر هاد اللعيبات هادو، خصنا نشوفوا ال réaction ديالو. هو كأب عنده 44 ولا 43 عام، واش يحط ولده في هذا المجال ولا لا؟ هادشي اللي غنشوف. نمشيو دابا نجيبو ال bagage. See you later. فقررت قبل بهاد ال challenge باش نمشي نشوف بعيني واش هاد ال gaming فيه ما يدار على حسب ما كيعاودوا الناس وحسب ما كيعاود سليم، ولا بان ليا مضيعة ديال الوقت ومتاكد انا انه vraiment مضيعة الوقت. منين مشينا سيدي وصلنا للرياض، انا اول مرة في حياتي غادي نمشي السعودية. حسن الاستقبال، vraiment حسن الاستقبال. وصلنا خرجنا مع الباب لقينا جوج من المنظمين كيتسناونا برا. شوف داك الشيء professionnel. مرحبا بكم فيفا e finals. ودابا نجي نشرح لكم شنو غيكون في هاد فيفا e finals. ثلاثة ال games اللي غيكونوا: الروكيت ليغ، eFootball و eFootball Mobile. بما انه هذا كاس العالم راه 16 منتخب اللي غيكون مشارك، وهاد المنتخبات كاملين هما الواعرين في هاد ال games. كيتقسموا هاد 16 منتخب على جوج groupات، group A و group B، وكل group فيه 8 المنتخبات، والربعه الاولى في كل group كيدوزوا لمرحلة تضرب طيح اللي هي ال knockout stage اللي فيها ربع النهاية والنصف النهائي وال finale. وال finale ديال الروكيت ليغ كيتلعب على best of 7، بمعنى ان اللي ربح اربعة الماتشات كيولي هو بطل العالم. مشينا للوطيل وكان خصنا نوجدو، حيت الغد اللي عندنا النهار الاول اللي خصنا نمشيو نشوفو فيه stage قبل ما تبدا البطولة ديال روكيت ليغ. والغريب في الامر ان اول compétition بدات هي سميتها الروكيت ليغ. روكيت ليغ. نبداو بالروكيت ليغ، هي واحد ال game واقعية بزاف، كيلعبوا جوج طوموبيلات وكره ديال الميكا، كره ديال الميكا، والميطه باش كيلعبوا معقدة بزاف، وإلا مشيتي تكسيريتي بزاف تقدر تجيب الربح. اضحك معكم الدراري. الروكيت ليغ هي واحد ال game كتلعب 3 ضد 3 بحال الكره ديال بصح، وكاين جوج برات وماتش كيكون فيه 5 ديال الدقائق، واللي ماركا بزاف قبل ما يسالي الماتش هو اللي كيربح. الروكيت ليغ هي واحد، انا بالنسبة لي قبل ما نتفرج فيهم كيلعبوها وهادشي، شفت شي وحدين هازين PC كي هكا، بانت لي لعبه تافهة، طوموبيلات كيلعبوا على كره. تلاقينا اللعابه ديال المنتخب المغرب، تلاقينا مع الناس ديال ال fédération اللي تا هما كنوجهوا لهم تحية للمجهودات اللي كيديروا. دابا هادشي خلق لي واحد التساؤل انا وراسي، قلت دابا هادشي كامل على قبل واحد les jeux اللي غيلعبوهم، jeu. المهم وصلنا لتما، مشينا لل stage، عطاونا badgeات ديالنا، كيبان داكشي كلشي نقي. عصام سيدي دخل ال stage وين باهر، تقول اش هو هاد العجب. دابا مرحبا بكم اليوم في FIFA eFinals World Cup اللي غنلعبوا فيها شنو؟ ال Rocket League. ملي كنقولوا stage، راه هي واحد البلاصة كبيرة بحال شي terrain، وهاد ال terrain هذا فيه بزاف ديال اللعيبات، من البلاصة اللي كيلعبوا فيها اللعابه، من البلاصة اللي كيكونوا فيها streamers. وعلى ذكر streamers، فراه كان من كل دولة مشاركة streamer ديالها خاص اللي كيعلق على الماتشات ديالو. ارجنتينا. وكاين بطبيعة الحال casters، وكاينين المقدمين، كاين بزاف د اللعيبات اللي مديوره على ود هاد اللعابه اللي غيلعبوا تما. Good morning, good evening, good night to all the Rocket League fans around the world. We're about to kick off the FIFA E Finals 2024 in Riyadh. الدراري تبارك الله ديال المغرب ديال Rocket League، بثلاثة بهم، ناس ودرالي وايتاشي، ثلاثة د اللعابه اللي كيلعبوا في ال highest level، زعما كيتعتبروا من ال top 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 players في العالم. donc كنتوقعوا ان المغرب يقدر يمشي بعيد، ما عرفناش، mais كاينين منتخبات اللي واعرين بزاف بحال فرنسا، بحال السعوديه. هادو هما ثلاثة د المنتخبات اللي كلشي كيقول انهم مرشحين. عاوتاني واحد القضية اخرى اللي vraiment حتى هي زعزعاتني، هو واحد الوقيته سليم قال لي اجي نطلعوا نمشيو للبلاصه اللي فين يكونوا اللعابه، بحال قلتي فين كيديروا التسخينات. تخيل معايا دابا ال gaming حتى هو فيه التسخينات. باش نشرح لكم، راه شوف ديك الفكرة اللي كانت عندي بدات كتبدل مع مرور تدريجيا. هي مثلا ملي طلعنا لهاد البلاصة كندخل كنلقى دايرين ليهم بلايص، كل فرقه، ها الارجنتين، ها الامريكان، ها البرازيل، البرازيليين ترى جايبين واحد المدرب كذا هذا. غادي نمشيو لعند المغاربه، ندخلوا غنلقاو اللعابه كيسخنوا، غيبان لي واحد الميريكاني معاهم، وانا سولت، قلت له شكون هاد الصاد؟ قال لي راه هو المدرب. So I'm Sathu, the coach for Team Morocco. It's day one here for the competition at FIFA E, and we're kind of prepping for our first initial matches for the group stage. Hello everybody, we're currently preparing for the tournament. We're about to play in like 6, 5 hours or so. And yep, just wanted to let you guys know how we're doing. Thank you everybody. We're gonna do our best to win. Mais منين تفرجت في ال compétition تما كان فرق كبير. شوف راه بحال المنتخب المغربي لاعب. And get this match started between Morocco and France. So let's give it up. Oh, absolutely. Here comes in though. They're still trying to keep it going. Well That's played. A great setup for Vatira. Trying to keep that ball driving forward. Follow-up finally coming through. Oh. Demo, but still Zen made the save. Oh, Monkey Moon touches there it it is. out, but Nash can't be denied. والجمهور كان الجمهور السعودي والجمهور العالم كامل، العالم كامل كيتفرج، لدرجة كانوا مسؤولين من الدولة في المنصة كيتفرجوا داك الشيء الغلايه، وانت فيك الرعده، المغرب وصل كذا وهذا وكيربح، وبنادم لابس التونيات ديال المنتخبات، يعني كانك في كاس العالم ديال الكره. دابا انا كنت كنصحى ديال ال gaming، واحد عندهم على gaming كيجي كيلعب كيربح، mais هي القضية ماشي بحال هكاك. هي القضية تقريبا انا كتبان لي بحال الكره الحقيقيه، مدرب، خطط، كتبع الخطة ديال المدرب وكتبقى غادي، وكل ما انت كتريني معاهم وكتسخن معاهم وكتريني مع بعضياتكم، كل ما كتولفوا على بعضياتكم كتولي الامور غادا مزيان. وحتى ملي كيلعبوا كيكون معاهم مدرب اللور، كنظن كيعطيهم التوجيهات، كيقول لهم كذا دا شد هادي كذا دي دير هكا. فهذه من الاشياء اللي vraiment شوكاتني. ما عمرني ما تخيلت ان ال gaming حتى هو فيه مدرب وخطط وهادشي. And that's a bump. And that's a goal. Trolley. المغرب في مرحلة المجموعات دار واحد ال performance اللي واعرة بزاف، وقدرنا نتاهلوا وغنواجهوا في quart de finale منتخب هولندا اللي تا هو واحد المنتخب واعر بزاف، day 2 من FIFA eFinals. ما بين الماتشات كنت كنمشي كنضرب دوره تما، زعما كنجيب الماء ولا قهوة ولا خصاتني شي حاجه. وهذه واحد الحاجة زوينة بزاف ان كانت واحد الكافيتيريا كبيرة 24 ساعه، اي حاجة خصاتك تاخذها، و يعني تهلاو فينا ديال بصح. تخيل معي دابا حاجة اخرى، انا شخص كيشرب قهوه، جايبين لك احسن ما كاين في القهوه، unlimited، بقى تشرب حتى الغدا في الصباح. وكيجيو كيدوروا علينا بالقهوة ديالهم ديال من غير القهوة العادية دابا كان كيجيو يدوروا القهوة السعودية ويقدموا لك داكشي ديالهم ديال الثقافة ديالهم، business. وشوف تخيل معايا دابا من المستفيد في هادشي؟ واش كتظن دابا هادشي هو غير gaming ولعبوا؟ No no no، الدوله، السياحة مستافده. دابا هادو اللي جاو هنايا، اسبانيين، مراكنه، كوريين، جابونيين، هادو كلهم غادي يمشيو غيديو ما يعاونوا. وتخيل انت شحال من واحد غادي يجي بسبب هادشي، touriste، وتبدا وستتغدى ولا ما ستنعش ستنتعش السياحة في هذه البلاد. واحد. الحاجة اللي زعما عجبتني بزاف، قبل ما يسالي شي ماتش كانت كتقول لي ال manager ديال ال streamers واش do you want to interview any player، يجي عندك حتى ال booth، فهمتي، في البلاصة فين جالس. والحمد لله شحال من مرة طلع عندي درالي، طلع عندي ايطاشي ودوزناهم في stream. وهذا الشيء اللي زوين، انا كصانع محتوى خلطت ما بين المهم الناس اللي كانوا كيتفرجوا واللي les fans ديال le jeu de Rocket League واللعابه les professionnels اللي لعبوا تما كيعطيو الراي ديالهم في وسط الماتش عن طريق صانع محتوى. وهذه واحد الحاجة اللي زوينة بزاف، انك كاين بزاف ديال الحوايج يمكن لك ديرهم في وسط ال e-sport. You are watching the FIFA E World Cup quarterfinals featuring Rocket League. We've got a match coming up now between Netherlands and Morocco. ودابا جات وقيت ال quart de finale والمواجهة مع منتخب هولندا. Let's go مغرب! Let's go مغرب! Beating them. And you can see it coming, but still can't stop it. Just like what Morocco is doing to Netherlands right now. It doesn't have to be fancy. You just overpower your opponent. They gotta hurry up with every touch. Jorius keeps trying to pitch it high and away, oh. and it's just not working. You pitch it high, Drali goes. I will cook you like a tagine. صراحة المنتخب المغربي ما لقاش صعوبة باش يربح هذا الماتش، وسال الماتش بنتيجة ديال 4-1، وهكذا كيدوز المغرب نصف نهائي كاس العالم. والمواجهة هذه المرة غتكون مع المنتخب اللي صعيب بزاف اللي هو منتخب فرنسا. واحد القضية اخرى اللي vraiment كنقول لك هي اللي vraiment غيرات لي بزاف في النظرة ديالي، هو ان المغرب وصل demi-finale وغيلعب مع فرنسا، وفرنسا هي اوعى فرقه في ديك اللعبة. ملي وصل demi-finale كنشوف كنلقى بزاف شي وحدين كيشجعوا المنتخب المغربي بالرايات، مغرب مغرب. في السعودية كيشجعوا المنتخب المغربي وناس كبار في السن، كتلقى 50 عام كذا، 50 58 عام، ربما كاينه 60 عام ما عرفتش. ملي كنجي كنسول كنلقاهم انهم هما الاباء ديال اللعابه، هما الاباء ديال اللاعبين اللي لاعبين. ولكن ماشي هنا كتوقف القضية، هذا ماشي هو العجب. الغريب هو ان هاد الاباء اللي طبيب جراح كبير، اللي ingénieur، اللي موظف كبير في شي حاجة. بقيت كنقول اوه بحال هذاك الطبيب، انا كنت هضرت معاه، درت معاه conversation، بقيت كنقول كيفاش دابا هذا طبيب جراح كيخلي ولدو يلعب، وولدو دا championnat du monde في ديك اللعبة في السنة اللي فاتت. Donc الاباء ديالهم كان عندهم واحد le rôle انهم يوصلوا لهذا ال niveau هذا، داكشي علاش خدينا منهم بزاف ديال التفاصيل اللي واحد الاسئلة اللي مطروحة وما كاينش ما احسن من انهم هما اللي جاوبوا عليهم. مثلا كيفاش اللاعب كيقدر يوفق ما بين الدراسة القراية اللي هي ومع اللعب اللي تيلعب. الاسم ديالي حجي محمد، الجنسية ديالي مغربي. انا الوليد ديال درالي في الفريق اللي هو في الفريق الوطني المغربي في Rocket League، وجينا للرياض لان كان المغرب يشارك في هذه البطولة العالمية لاول مرة كتنظمها الفيفا، داخله في اطار ال e-sport. Alors درالي من كان صغير كان يشوف خوتو كبار عليه هما يلعبوا بلا PlayStation في ديك الوقيته، وكنت انا كنحدد لهم الوقت، يعني غادي اليوم تلعب ساعة، نهار اللي تكون عندك قرايه مثلا تلعب ربع ساعة، نهار الامتحانات ما تلعبش. حيت حنا الاباء ديما كنقلبوا نحدوا من اللعب في هاد الالعاب الالكترونية للدراري. سامي من بدا صغير، ربما كانت عنده 6 7 سنين يلعب دوك الالعاب الصغيرة. Donc حتى النهار ملي قفل تقريبا واحد 8 سنين خوتو وراو له Rocket League. هو كان كيلعب الكره، كيلعب مزيان مع الفريق تاع المدرسة ديالو، وفي الدار كان يلعب الطوموبيلات كيما الدراري الصغار كاملين. وبحال ملي شاف Rocket League لقى داك الالمام اللي عنده بالرياضة اللي كيدير واللعاب اللي عنده في الدار. وفي الساعة يعني بحال الا كان من كيلعب على هذا حسب كيحكيو له خوتو، كان في الساعة كيتعلم وعنده les réflexes ديالو صراع بزاف. بدات هكا بقى يلعب هاوي يعني amateur. كنتش نعرف انا كاع هادشي باللي فيه الاحتراف وفيه. اتصلت به واحد الفرقة BDS ديال جونيف وعرضت عليه الاحتراف. عاد انا خوتو تما فهموا لي شنو هذا الاحتراف وباللي كاين هذه لعبه باللي معروفة على الصعيد العالمي. وانا نهضر مع الاب واحد الوقيته، هضرت مع الاب قلت له دابا كيفاش ان ولدك دخلها لك دماغك انها تخليه يبقى يلعب game، واش انت كنتي عارف انه غيوصل للعالمية ولدك غيولي مشهور، وانت كنتي عارف ان هادشي هاد الالعاب منهم شي حاجة؟ السلام عليكم، انا الاب ديال نسيم، نسيم باعلي. نسيم من صغرو، المهم هو من 2013 كانت عنده شي 7 سنين، كان خوه كبر منه بشي 7 سنين، كان هو تيلعب Call of Duty، كان هو غير تيكمل تيمشي تستراح الاخر ولا. تيمشي هو يلعب في بلاصتو تيكمل. هادشي باش بدا نسيم بهادشي ديال بلاي ستيشن. واحد النهار عنده واحد خو صغر من هذا الاول، هذا كان شرا واحد اللعبة في ديال هاد اللعبة ديال Rocket League، شراها وما عجباتوش، هو دخل تيلعب ليه بال account ديالو، تيلعب ليه ديك اللعبة وعجباتو. هي هذيك ملي بدا تما تيلعب، ولا تيلعب الاكثرية داك تيلعب واحد ضد واحد وتيربح، ومن تما بدا بالمعقول. وواحد السؤال اخر اللي bien sûr غيطيح لي انا كأب، لان عندي شي ولاد كيعجبهم ال gaming، سولته قلت ليه كيفاش دابا ولدك كيقدر يوفق ما بين اللعب ال gaming والقرايه؟ انت طبيعي bien sûr غتبغي ولدك يكون بحالك، يعني pas forcément يكون طبيعي، ولكن غتبغي يكون قاري. كيفاش انت كيبان لك ولدك كي balancer ما بين هاد الجوج؟ راه تقدر الوالدين تقدر دير شوية ديال المجهود وتوفق ما بين الدراسة ديال الولد وما بين هاد الالعاب. وانا نعطيك واحد مثال مضاد. حنا كنبغيو ولادنا يقراو، علاش؟ داخل في التربية ديالهم، ولكن كنبغيهم باش يكون عندهم مناصب شغل ويكون، فهمتني. كاين اللي قرا ومشى دار حاجة اخرى، كاين اللي قرا خدا ديبلوم ثاني دار طبيب ومشى دار حاجة اخرى، كاين اللي دار مهندس ودار حاجة اخرى. انت مثلا ها انت، لان علاش خصك ديما تمشي لواحد المجال اللي عندك انت واحد الحب ولا واحد لذاك المجال، كتكون تبغي هذيك الخدمة، كتكون تبغي ديك الصنعه، كتكون تبغي ديك الحرفة او ديك المهنة اللي غادي دير باش تكون مرتاح في حياتك. الولد ولا البنية من تكون تقرا ولا الوليد خصو يدير المجال اللي هو يبغيه واللي يكون كيتميز فيه في الدراسه، كتسهل الحياة ديالو ويعيش مزيان. Now, France and Morocco will face off for the opportunity to challenge them. It's time to start things off between France and Morocco. But not yet in a best of seven. France very much the bad guys of his team, but they'll be quite happy. Xenovolt. This has been the best player in the world. But here come Morocco. It's actually with the double. Charlie's in. Oh! And it bounces on, and he totally meant that, I'm sure. Charlie prods it forward. It's actually on this one. He fakes out Vatira, gets the pass to Nasser to get the pass as well. He's done! What a play by Morocco, Itachi! ال esport هو واحد الحاجة اللي كتخلي ال compétition طالعه، كيكون niveau متقارب، وهذوك ال small margins هما les détails الصغار اللي تيديروا الفرق. Dommage خسرنا مع فرنسا اللي déjà عندهم واحد اللعابه اللي واعرين بزاف، و dommage ما كملناش ال finale، mais باش تسالي top 3 عاوتاني في كاس العالم راه شي حاجة من اول مشاركة. Je pense الدراري اللي كملوا بحال هكا واحد النهار غنجيبوها ان شاء الله. L'avantage نقدر نقول لكم ديال اللي كان عند المنتخب السعودي انهم déjà كيلعبوا في فرقه واحدة اللي هي Team Falcons، donc ما كاينش واحد التغيير كبير في الفريق، تيلعبوا مع بعضياتهم. ولكن باش يلعبوا مع فرنسا في ديك ال finale ويدقدقوهم، المهم ان واحد منا يبدا. Do it again. No! Saudi Arabia have done it! They've broken the curse! You're FIFA E World Champions! Saudi Arabia are in a class of their own! جاو السعودية وانتقموا لينا وما ربحوا فرنسا وداو البطولة ديال Rocket League، ففرحنا لهم حقيقه، والله الا فرحنا لهم، لان هما تا هما ساندونا ودعمونا بزاف. كاين واحد الشيء اخر اثار انتباهي وكنظن اثار انتباه الجميع، هو التنظيم. يعني التنظيم انقص لكم شنو كنقصد لكم التنظيم، وفروا جميع انواع الراحة للعابه وال team كامل باش ما يبقى حتى شي واحد حجه. حقيقة الخوت والله حتى كبير هادشي راه ما يمكنش. راه نخرج نوريكم هاد ال secteur هذا غيهرب لكم والله حتى داكشي الهربه بالله، وجميع العالم هنايا. شوف شوف السعوديين معروفين بالكرم، فراه ملي كطلع مثلا بلاصة اللعابه اللي كيكون فيها اللعابه والمدربين واللعابه ديال الاباء ديالهم اللي كانوا تما داكشي، بوفي مال الدواطاب، القهوة مال الدواطاب، وداكشي كله open space، وشي كيهضر مع شي واحد، الجو رائع، كلشي فرحان، كلشي عاجبو الحال. طلعنا كاينه بلاصة غير ديال الاعلام الميديا، هاد البلاصة ديال الميديا عرفتي قداش شنو هي كبيرة، باش نقول لك القهوة، انا كنبغي القهوة، donc احسن انواع القهوة، الناس العالم كله هادشي غير ديال صناع المحتوى. هكا ولدي اصنع لي المحتوى مع راسك كيما بغيتي. This espresso is really awesome. Really, really good. وال next game هو eFootball، هذا ال jeu اللي غيلعبوا فيه جوج ضد جوج، ماشي ثلاثة ضد ثلاثة، وفيه منتخبات اللي واعرين بزاف، نفس النظام ديال Rocket League. ديما المغرب. Donc ال jeu الموالي كان هو eFootball، و eFootball تبارك الله كاين الاخ سبارتا. To attack here, Japan really have to be careful. That's an early strike, and it's a goal here for Morocco. He's through one on one. Can he finish? You know he can. لعبوا مزيان في ال group stage، كانوا واحد الماتشات اللي واعرين بزاف، وللاسف تقصينا في quart de finale، mais تا هو تيبقى انجاز. البارح كانت عندنا واحد la concurrence على ال groupe. راه ما يمكنش، حيت كان عندنا حنايا déjà groupe قوى من ال groupe A. كانوا عندنا teams اللي خياليين، كلهم كيلعبوا تكنيك، كلهم واعرين، كلهم عندهم des pro players. حاولنا نجيريو la situation، بدينا مزيان في ال compétition، بدينا فيها مزيان. It's a lovely turn there from the Indonesian. Oh. From the Moroccan. It's a great goal. Wonderful goal. From Morocco. And they start game two with a bang. ال niveau متقارب بزاف، زعما الا ما ركزتيش ولا ما كانش عندك شوية ديال الزهر تقدر يتماركي عليك، تخسر بفرق ديال بيت ولا جوج. وخسرنا ضد منتخب اندونيسيا اللي هو اصلا وصل لل finale وربح البرازيل في ال finale، وبهذا الشيء توج بلقب eFootball لسنه 2024. ال jeu الموالي هو eFootball Mobile، وهذه المرة ماشي 3 ضد 3 وماشي 2 ضد 2، غيكون واحد ضد واحد، والسي انس هو اللي مثل المغرب. eFootball Mobile هذيك راه هي الحربه، تما فين انا صافي كتبغي واحد التركيز الدراري وداك الشيء، وكانك انا تما هي فين لقيت راسي كنغوت واه yes. Le jeu ديال eFootball Mobile الصراحة كان فيه واحد الحاجة اللي مميزه، هو السي انس، واحد le jeune، واحد الشاب صغير عنده ما عرفتش 19 18 17 عام، باقي صغير وعنده niveau مزيان. يعني قبل ما نجي قالوا لي الدراري هذا السي انس راه تبارك الله راه عنده niveau خيالي ويقدر يمشي بعيد، وفعلا دقدق كلشي. Here in semi-final Oh, one, what a game ball, Harry. one. That's a great ball. El Kaabi! El Kaabi! شفنا معاه ال group stage كيفاش domina ال groupe ديالو، و quart de finale عشنا معاه ال demi-finale. واليوم الحمد لله النهار الثالث اللي لعبنا فيه الربع النهائي ولعبنا فيه النصف، كنا لعبنا مع تايلاند النصف، الحمد لله خدينا منه الرباح. If Morocco win this sudden death situation, they will enter the grand final. Adli for Morocco scores, converts. His World Cup journey ends. Africa are in the final! And Sexy Enes! He's done it! انس قدر يدير واحد الانجاز واعر بزاف انه تاهل حتى لل finale. وغيلعب مع واحد الماليزي واعر، ولكن اش نقول لك، داك ال finale شتي كي غنشرح لك، كنحاول دابا نشرح لك شتي دابا ال finale ديال كاس العالم. عقلتوا الدراري ملي تفرجوا في ال demi-finale ديال كاس العالم، اللعابه، الحكام، المذيع، الجمهور، داك ال vibe اللي كيجيب لك التبوريشه والرعد، حتى باقي ما بداتش اصلا الماتش انت بدات كتجيك، والله الا اقسم بالله جات كضرني المعدة واحد الوقيته، دوك الاعصاب. هذا شوية كتسمع النشيد الوطني دان دان دارارا، عرفتي كيشدك التبوريشه من الغلاصم ديال وجهك. اليوم لعبنا ال finale، ايوا درنا اللي في جهدنا، ولكن ما جابش الله التيسير وبدينا، ولكن الحمد لله احسن حاجة هي فاش ال drapeau ترفع في ال finale، كلشي كان كيتفرج، كلشي كان كيشجع النشيد الوطني، كلشي حس بديك القشعريره ديال داك النشيد. ايوا واخا خسرنا راه دفعه معنوية كتكون ان شاء الله، ديما بنادم كيخسر من تما كيرجع، يعني never give up. هادشي اللي نقدر نقول، المرة الجاية ان شاء الله يكون خير، يعني الخير فيما اختاره الله. انا سالا top 2، حنا فخورين فيه بزاف وهادشي اللي كاين. صراحة كانت expérience زوينة زوين ان عصام شاف كلشي بعينيه، وهو تبارك الله تا هو عنده ولاد وعندهم 10 سنين 12 عام، donc تا هو جا عنده دابا فكرة ان الا ولدو بغى يكون professional player كيفاش خصو يوجهو. دابا انا من بعد ما تفرجت في هادشي كامل وحضرت هادشي كامل وشفتو امام عيني وحضرت هاد ال event، كاين واحد النقطة هو ان الانسان يتفادى هاد المسالة ديال شيء كتظن دماغك كيقول لك او ال gaming ضيع ديال الوقت هذا، okay هذا دماغك كيقول لك. انا بالنسبة لي نجمع لك في كلمه، it's an economy، هو عبارة عن economy. فيه فلوس بزاف، carrière ديال اللعابه. من دابا نسى دابا اللعابه، من غير اللعابه، carrière ديال اللعابه، carrière ديال المدرب بذاته، carrière ديال المساعدين ديال المدرب، carrière ديال الناس اللي بعدا هاد الشركات اللي كينظموا هادشي، يعني اللي داخلين في التنظيم حتى هما راه كل مرة في بلاد، كل مرة كينظموا. هذاك راه حتى هو carrière ديال les ingénieurs، carrière ديال هذوك ال sécurité اللي كانوا. لان ملي كتجي كتشوف ال casters وال streamers بعدا المذيعين كيبان لك professionnel. بعدا انا اللي شفت ال casters غيكونوا كشفت واحد 10 ولا. Donc it's an economy، هذا economy وواحد business model اللي غادي طالع دابا، وانا متاكد ما داكشي ما غاديش يكون كرجع اللور، هذاك غادي الشيء غادي يكون غادي وكيتزاد للقدام. فانا هنا غادي نجي نقول واحد النقطة اللي كيعجبو ال gaming، حاول تفكر في هذا المجال، bien sûr كمل قرايتك، راه تقدر توفق ما بين هادشي بجوج. راه كما قلت لكم راه شفنا بنادم يعني كيقرا مزيان وواصل لكاس العالم، نهاية كاس العالم، يعني شفنا هادشي. حاول تشوف كيفاش توفق بين هاد الجوج. اصعب حاجة اللي ولات دابا ولا بزاف الناس كيحطوا عليها النظر هي كيفاش تجمع ما بين شي حاجة كتعجبك وتردها كوظيفه. وفي هذا العهد اللي حنا عايشين فيه دابا في 2025 الامور ولات اسهل بكثير. It's all in our hands, this life of time that's given to us all. It gathers round each night, each morn. We watch it pass and grow. It is all in our hands, it is all in our ودابا كما قلت لك راه المجال ديال الرياضات الالكترونية راه غادي في الصعود، فهمتي؟ دابا الواحد ملي كيمشي لتما راه كيقتنع، فهمتي؟ دابا السيد راه قنعناه، كيجيكم فيديو الدراري دابا حبس، مابقاش documentaire دابا، اجي دخل عندي ممثل خطير، كيجيك هادشي السعودية بالرجوله. حقيقة واعر. زيد دخل عندي. انا تصدمت بالي بنادم مهندس كذا شركات عالمية، هادشي كامل. هادشي راه قلتي لهم في وسط الفيديو. راه شافوه déjà. وشنو بغيتي نقول لهم؟ دابا انت صاحبك باقي حنا في البودكاست. لا راه عرفت سالينا. وقول لهم يديروا like و subscribe. OK. Like subscribe. شو تعاود؟ دابا شوف بالرجوله عايز تخربق بودكاست فيلم. الدراري يديروا like subscribe على هذا المجهود كامل، هادشي خدم مجهود كبير. شهرين الدراري، شهرين. وكون مشي شي الشينوا كون راه صورنا هادشي في سيمانه. حقيقة. دابا دخلنا في بودكاست واحد اخويا الدراري تهلا. Peace.